السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو حنشرح كيف ننزل الفلاتر في جهاز ماك. How to install Flutter in Mac. أول خطوة نقوم بتحميل الفلاتر SDK وحنسيب رابط التحميل تحت الفيديو. أنا قمت بتحميله في وقت مسبق. أول خطوة نفتح التيرمينال ونكون فولدر اسمه Development في المسار الأساسي للجهاز. Make Dire Development، هذا هو الفولدر. والفلاتر SDK مسارها في الداونلودز. حنقوم بنسخ الفلاتر SDK من فولدر الداونلودز لفولدر الديفولبمنت عن طريق cp-r من الداونلودز اسم الفولدر فلاتر لفولدر الديفولبمنت. وبالطريقة هذه انقلنا الفلاتر SDK للديفولبمنت. ندخل في مسار فولدر development cd development، متأكد ان ال SDK انتقلت من خلال ls، والفلاتر حاليا فلاتر SDK موجودة في الديفولبمنت. الخطوة اللي بعدها نضيف الفلاتر تول في المسار الأساسي للجهاز عن طريق الكوماند export path equal $path. اسم ال SDK Flutter bin. بالطريقة هذه ضفنا الفلاتر تول للمسار الأساسي. الخطوة اللي بعدها نتأكد ندير run لفلاتر دكتور. أول خطوة يطلب منا install للجيت agree. continue. بعد ما تكمل عملية التنزيل حيعطيني التولز اللي ناقصين ندير انستول للأندرويد والإكس كود. لتنزيل الإكس كود نفتح الآب ستور وننزل منه الإكس كود. عملية التحميل حتاخد وقت. بعد ما كملت عملية التنزيل نفتح الإكس كود، نضغط Open، نوافق على الأجريمنت Agree، ندخل الباسورد الخاص بالجهاز. أوكي، حتبدأ عملية الانستوليشن.
وبالطريقة هذه نزل عندنا الإكس كود. لتشغيل الآيفون سيميوليتر نكون بروجكت جديد create a new Xcode project، نختار app next، نختار اسم البروجكت، ونختار اسم نكتب اسم الorganization next، ونحدد إمكان البروجكت create. وبالطريقة هذه كونا بروجكت جديد. لعمل رن للآيفون نختار نوع الآيفون، نختار آيفون 12 ميني ونضغط رن. وبالطريقة هذه درنا رن للأبليكيشن وطلع عندي في الشاشة Hello World. ولتشغيل الآيفون سيميوليتر من الفلاتر نكون بروجكت فلاتر من خلال الكوماند flutter create my first app. بالطريقة هذه تكون عندنا بروجكت فلاتر. ندخل مسار الابليكيشن my first app، وندير run للابليكيشن flutter run. وبهذه الطريقة بدي عنا flutter application على الايفون سيميوليتر. ولعمل دبلوي على جهاز آيفون حقيقي نقوم بعمل install للكوكو بودز sudo gem install CocoaPods. وبالطريقة هذه انزل عندنا الكوكوبوتس. الخطوة اللي بعدها نحمل الأندرويد ستوديو، داونلود أندرويد ستوديو. نحمله من الموقع الرسمي، هنخلي رابط التحميل تحت الفيديو. نضغط على داونلود أندرويد ستوديو، وأنا قمت بتحميله في وقت مسبق. نبدأ في عملية تنزيل الأندرويد ستوديو. ننقل الأندرويد ستوديو للأبليكيشنز.
وبالطريقة هذه نزل الأندرويد ستوديو في الأبليكيشن. نفتح الأندرويد ستوديو، open. نختار don't import settings. اوكي. نختار الانستوليشن تايب ستاندرد. next. نختار دراكولا مود. اطلب مني ابديت للكوتلين بلجن. نضغط ابديت، نخليها تحمل في الباك جراوند. next finish. للموافقة على لايسنس الأندرويد من خلال الكوماند flutter doctor _ android license. yes. وبالطريقة هذه all SDK package license accepted. ولعمل رن للفلاتر على الويب براوزر من خلال الكوماند flutter config -- enable mac os desktop. بالطريقة هذه قمنا بعمل installation لآيفون سيميوليتر وأندرويد إيميوليتر والويب تولز للديسكتوب. وللتأكد من أن كل الفلاتر تولز نزلوا، نكتب كوماند flutter doctor. هيعطيني التولز اللي نزلناهم. كل التولز نزلوا. لتحميل الفيجوال ستوديو كود as IDE بدل الإكس كود نستخدمه بدل الإكس كود والأندرويد ستوديو. نحمله من داونلود فيجوال ستوديو كود. نضغط على النسخة المخصصة للماك، وقمت بتحميله في وقت مسبق. لتنزيله نضغط دبل كليك على ملف الفيجوال ستوديو open. وبالطريقة هذه نزلنا الفيجوال ستوديو كود. لتعريف الدارت
programming language ننزل الدارت، أول خطوة ننزل الفلاتر بلجن، نضغط install. بعد ما نزلنا الفلاتر بلجن ننزل الدارت بلجن، وبالطريقة هذه نزلنا الفلاتر في جهاز ماك.